يا جدعان، هو المغرب ما بيعطلش خالص؟ ما بيعطلش المغرب خالص يا جدعان. منجمين يعني حكيم الباك يروح يجيب هيد، يعني حكيمي باك مدافع معرفش واقف قدام خط المرمى. ما بيعطلش المغرب قطر يابا. ادينا فرصة طب نحفل. طب اوفسايد ولا اي حاجة؟ ايه يا جدعان المغرب ده؟ انت عايز تتصدر المجموعة يا عم ولا ايه؟ ما كفاية يا عم المغرب يا عم، ما عرفنا يا عم ان انت رابع العالم. فارا اطلع اوفسايد. انا حاسس انها اوفسايد على فكرة. انا هلبس لك النضارة حكيمي. حسبها جول، حسبها جول يا عم. طب ايه ده، سحر ده طيب ولا ايه؟ فهمونا انتوا الريمونتادا بسرعه كده ازاي؟ طب احنا كنا خسرانين الشوط الثاني تعادلنا، الجزائر كان خسران الشوط الثاني تعادلوا، المغرب مش قادرين تستنوا شوط واحد يا مغاربه؟ تخسروا شوط واحد بس مش قادرين تستنوا، مستعجلين على المكسب قوي يا اخي. استنى شويه يا عم، سيبنا نفرح شويه، سيبنا نحفل شويه يا عم، ما تستعجلش على المكسب قوي كده. هايتي 1 2 3 فيفا هايتي 1 2 3 هايتي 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 لك حبي. ما تفرحش يا المغرب، ما تفرحش يا حكيمي، ابلع الجول الثاني يا المغرب. الله عليك يا هايتي، هايطاوي انا والفخر ليا، انا منتخب هايتي هو يا جدعان. ابعت وريني الهدف يا ابني، وريني الهدف. انت الواد شايطها ايد ورجل، انت شايطها من بلاد يا جدعان. هو في ايه يا جدعان؟ هو في ايه يا جدعان؟ ما تدونا فرصة نفرح يا جدعان. هو انت مستعجل قوي على المكسب كده يا عم المغرب؟ يا عم ما احنا ما تصبر شوية يا جدع. ايه يا جدعان ده؟ اشرف حكيمي بيجيب جول وبيصنع جول. طب وبعدين يا جدعان؟ نفرح ولا نزعل؟ طيب ما توتروناش يا مغاربه، انتوا يا جدعان ساحرين يا جدعان. قلت لك نازين خويا، هايتي خويا يا اول مشاركه في منافسه كاس العالم خويا، هدف عالمي خويا رمزي، هدف عالمي. يكبونوا ما فهموا والو يا يما داك البيت او اشرف حكيمي او الصراخ. شدي راسك يا بنتي. الحقوا يا ولاد، المغاربه ربنا نفخ في صورتهم وتعادلوا مع هايتي. خلاص الحمد لله يعني اتعادلوا. هو الزمن جه عليكم للدرجه دي ان انتوا تخرجوا متعادلين مع هايتي الشوط الاولاني 2-2؟ قلبي عندك يا اللي الزمن عندك. برازيل العرب، برازيل العرق. قال لك المغرب عايز ياخد كاس العالم، اكيد في البلاي ستيشن. يا جدعان هايدي مبهدلاهم، اقسم بالله هايدي مبهدلاهم. يا ضنايا. A few moments later. كلمتين جد بقى. هو انت ايه يا عم المغرب؟ هو انت ما بتعطلش؟ قطر ما بتعطلش، البنزين ما بيخلصش، انت في الفحم ما بيخلصش، ولا انت ماشي بالطاقه الشمسيه؟ ما تعطلوا يابا، ما انتوا كده صاعدين تاني، لو خسرتوا هتصعدوا تاني، لو اتعادلتوا هتصعدوا تاني برضه. اديني فرصه حفل عليك يا عم، اديني فرصه اطلعك مسرح يابا. انتوا ايه من كاس العالم 22 دلوقتي ما بتخسروش؟ خوتي شاوله هذا غير لو المغرب كانت خاسره 1-0 نجي نلقاها ربحت كادر. فهمت انا هذا المغرب وين غادي نشوفهم خاسرين انا وين صاي كنت نبغي نشوفهم يربحوا، دوك نبغي نشوفهم يخسروا. صاي وصلتوا لي لهنا صاي.
pas le droit au bonheur. Les Marocains, vous allez jamais me laisser tranquille. J'ai cru qu'Haïti, ils allaient vous tenir. Finalement, Zabi. C'est qui a marqué? C'est qui? C'est Rahimi Zahma, lui fait des frappantes. Il va contrer encore plein de zahar. Vous avez plein de chance, les Marocains. Vous êtes la nation qui a le plus de chance au monde dans toute l'histoire. Ça passera pas contre le Japon ou contre les Pays-Bas. Là, c'est contre le Japon ou contre les Pays-Bas? Là, c'est les Hollandais. Ah, comment ils parlent les Hollandais? Tu connais mon Hollandais? Ils rossaitzen. Voilà, ils vont vous éteindre. Je suis dégoûté, Wahabi. Qu'est-ce que t'as, Wahabi? Qu'est-ce que t'as, Wahabi? Vous avez quoi? Vous allez jouer le Japon. Voilà, vous allez perdre. Restez bien concentrés, les Marocains. Voilà, ils ont 7 points, les Attaï. Voilà. Les frères, quand je dis Attaï, c'est péjoratif. Hein. C'est gentil. Je traite tout le monde de Attaï. Mais les Marocains, voilà, 7 points, les frères. Moi, j'attendais leur chute. Finalement, ils font une campagne de groupe honorable. Ils ont leurs 7 points. Il n'y a rien à dire. Il n'y aura pas de session de gamme sur le Maroc. Je suis dégoûté, voilà. Voilà, je suis dégoûté. لا تنسوا الاشتراك في القناة. دعمكم يحفزني كثيرا لأستمر.